تقول لك هي هذيك البنت اللي بنت واتزم تتقول لك بان شرا هذيك ليريكا وشرا جوج قراعي ديال الشراب وحده، سميتو هذاك الشراب سميتو كاع، وحده فودكا وحده سميتها شكون اللي فايقه السكينيه، وحده راه عندها كاينه فيها ticket noir والاخرى راه فيها ال bouchon احمر. شري جوج، داز هز داك الدواء، مشاو ريحو، يلا هما جالسين مقصرين هنا باش تشوف الله حيت يبغي يصيفط لك شي مصيبة. هنا غادي تتصل ملاك بكوثر، غتقول لها فين كازين. هذا هو ال message اللي صيفطاتو، قالت لها راه حنا عند فلان. قالت لها فينا بلاصة، قالت لها راه حنا جالسين بخير وعلى خير. قالت لها اش تيدير؟ قالت لها والو، جلسي راجل كبير ما كاين. هذيك البنت عندها ايديس، سميت واحد تجي طوموبيل تسوقوها البنات سميتها ايديس. هذيك ملاك الله يرحمها عندها ايديس. جابت ملاك، غير بلاتي نكمل الحوار وغادي نطلعكم، غير بلا خليونا بلاتي. جات ملاك قالت لها راني ما عارفاش فين كاين. قالت لها الاخرى نصيفط لك GPS localisation. كوثر صيفطات localisation لملاك. ملاك راه كانت في شي عيد الميلاد، شدوا معايا، كانت في عيد الميلاد. ومن بعد ما عيد الميلاد اش يكون فيه؟ يقدر يكون فيه الشراب، يقدر يكون فيه، ولكن شنو اللي غادي يقدر يكون فيه؟ غير الكاطو والحلوى. ملاك تقدر تما انها تناولت مع صحابها وراه في la jeunesse وهنا جالسين مريحين تيشربوا، اش غتلقى؟ تلقى الويسكي، تلقى هادي، تلقى، ولكن غادي تلقى الاغلبية غير كرواسه، هادي حلوة غادي تاكل مع الشرب مع الويسكي وهاد ودوك الحلويات غادي يروعوا لها قلبها. هي من بعد ما دخلت عند الشرايبي لقات صحاباتها جالسين، الشرايبي جالس بوحدو وصحاباتها بجوجهم مريحين. اش كيتناولوا؟ تيتناولوا الويسكي، وخطره خطره تيديروا تحت اللسان سميتها هذيك ليريكا. هما عارفين هاد العالم بانه راه الا درتي ليريكا تحت لسانك وشربتي عليها الويسكي راه كتحيدي ديك الحشوميه وكتخليك انك تتفاعلي مع ما بات يسمى بالزلال حسب هواه. حميد ام كتقلب، حميد ام كتقلب على شي وحده كتقلب على ولدها. بابا نو خلينا غير نكملوا، غادي غير نقول لك وفينا هي، وغادي الدراري يبقاو عاوتاني وهضروا حميد وفينا راك دابا شدوا معنا. ها هو تلفني واطلاق غنقول لا. جات هي من بعد ما انها وراوها، وراو هذاك السيد هذا اللي مات عنده الشرايبي، وراو هذاك التيك توك ديالها وهي زويونه والبنية. بيني وبينكم اي واحد كان مقصر مع صاحبته وقالت له واش تجي هذه، راه غتقول لها قول لها تجي، بلا ما نبقاو عاوتاني حنا في ذاك العالم ديالنا وعادي وعلاش جابتها واش دا يفسد واش دا. تنخربقوا مع راسنا. انا تنعاود لك الواقع ودبر حياتك، انا ماشي غير داك السوق، انا كاع بعيد انا. وصافي يا بابا، انا ولا كتقلب على ولدها دخل للخاص، عافاك دخل للخاص، دخل لك كتب غير الرقم التليفون ديالك، يلاه ونعيط لك حيت يكمل هادشي. فين وصلنا؟ غادي نرجعوا. دخلت هي لقات الماكلة ولات كتاكل الى درجه البنات بقاو تيتغمزوا عليها، ويلي ويلي حشمتنا قدام الشرايبي، ويلي اش جابت لنا، ويلي. هي كانت في شي عيد الميلاد، راه عيد الميلاد اللي قالت لي ما راه ماشي عند الشرايبي، فهمتي؟ راه كانت مسكينه، راه اي بنت راه لها هادشي كاع ما نديروش فيها حنا فيلم هندي حتى الشرايبي، واي واحد طرا له بحال هكا سال الفيلم غيقول الله يخرج العاقبة بخير. اما نبقاو ديك اصحاب الملايين، صافي الراجل راه في الحبس، بالك عيد عليا ديك الهضرة الخاويه. ايوا انا غادي نبدا معكم عاوتاني، نخليوها حتى الحلقة د غدا. اش غادي يوقع وسط الدار؟ الا بارطاجيتو بزاف ما ديرش على ديك j'aime ولا سميت هذيك كبيسو، ما ديرهاش، ما باغي حتى ريال، انا غير partager. يلا انا ما عرف حيت نكمل هذا ال live، ودابا المشكل انا ما عرفتش التيك توك حيت يكمل هذا ال live تيطير وتلقاهم قطعوه. اي بصحتكم، انا راه ما نسي ليا لي حتى واحد انا في حياتي. انا نهار شي واحد يقطع شي live ديالي انا اللهم تمعش به انت بابا نويل. علاش انا راه ما تنشد حتى ريال على هذا الشيء. سميت واحد الشطحه، يلاه الدراري عافاك البنات، واحد الشطحه تيديروها هاد البروشات مع دوك الشيبانيين، قالك تيجلسوا على ركابيهم وتيلاقيو المؤخرات وتيديروا شي شطحة سميتها، الا قلتوها كميتها راه ما فيها. ريان، tu puoi me dare dei papeli per favore hermano؟ نعم. عطيني يا بابا نو داك la carpeta ديالها. oui la راكا la راكا هي هذيك. شو مساقط الوالدين عارفينها، مساقط عرفوها هي هذه. صافي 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 رزا تركي بحال تركي. لا ماشي 8، لا ها تركي. باش نقول لك سميتها si mais اوا non ما بحال طامي les papelini غادي نعرفها بابا نو. خليها خليها توركي هو هذاك. صافي توركي تويركي تويركي صافي هي هذيك تويركي. غادي نحاول شكون يعطيني عافاك يقربني لهاد الشطحه ديال تويركي، لان هي اللي غادي تعطينا بان ملاك اغتصبت او مارست بواسطة آلة حادة، في حين أن الشريبي نتحدى الشريبي ذاك النهار واش أنه مارس مع شي وحدة فيهم، لأن أقرب الناس إليهم هضرات معايا بحال خوها. نتحدى الشريبي شي واحد يقول لي أجي لهنا هذيك الورقة هنايا، أجي تتغمق على عباد الله. الشريبي بغاو يمارسوا معاه بجوجات، ولكن فين كانت ملاك؟ راه طاحت ملاك. كانت واحد la maman جالسة كتخربش في شاده télécommande، لان عنده تلفازه reliée مع الانترنت كتشوف شي شنو ديالي مشيت. كمل. اذا يا اخواني ما غادي نمشيو سميتها قلنا تركي. دخلات ملاك، حيت دخلات ملاك لقات كاينه وحده راه بنت بني من الاخرى، راه بنت وادزم، وبنت وادزم راه قارية حتى لل quatrième année، راه بنت بني من المسكينة اللي تشدات معاهم وراه قارية حتى لل troisième année ديال la fac. راه كاع الطرافش عاوتاني صيفطوا لنا شي طربوش عاد نهضروا. ديك ديال الحلقة ولا ديك مع الحلقة، ديك ديال الحلقة حتى تيقول لك ها هو بلاتي ما تصوتش ها ورصاو، عاد تيقول لك ايوا عطيتيني بالظهر والله تلقى مصيبة في دارك، وتيشدك وتتخاف انت حتى تيجقرك. يا هاد الكاسكيطه اش كتسوى هاد الكاسكيطه؟ جات معايا غير خليها خليها، واش بيلي الا بيلي كي غير خليها. دابا هادي جلسه، حنا جلسه عائلية، ما تزربونيش وحقنا ولا حشم عليكم، ودابا انا ما سخيتش بكم. شنو نقول لكم بالزربه؟ ومات ملاك وراه دفنوها البارح. انت بغيت تزرب علينا، خلينا راه حنا مع الاخوان جالسين. غادي نمشيو من بعد ما ان جلس هو وعنده قدامه جوج ديال القراعي ديال الويسكي، البنات كيشربوا هما الفودكا، هو انه تيشرب. مشات لي كتبوا هذيك قاعة تشرب سميتها اللي عندها ال bouchon احمر، راه عندها etiqueta negra تيقولها بالصبليونيه، جوني والكر، واحد جون جين جوني والكر ولا بحال هكا. هو تيشرب بوحدو منها، ولكن بيني وبينكم الاتهامات هو تيقول لك انني الغبرة ما شفتهاش وما كنتش تنستعملها، الشراب كنت تنشرب، انا درت الليلة ديالي بخير وعلى خير، البنات عيطوا لها هذيك جات، ولكن كوثر واجهته قالت له لا انت اللي جبتي الكوكايين. بقاو تيشربوا، ولكن بيني وبينكم شد معايا دابا، مالك الله يرحمها شافوا البنات بانها ولات كتستعمل هي ليريكا بواحد الطريقة غريبة، لان ليريكا اش كيديروا لها البنات؟ قال لك اسيدي تيحشوها ما تحت اللسان. هي كانت تتلوحها في الكاس ديال الويسكي وتتشربها. واحد اللحظه، بيني وبينكم، اريكا دارت داكشي اللي دارت، تعراو بثلاثة وبقاو لابسين غير السكرينات. وهنا غادي يبقاو يرقصوا الرقصة اللي قلت لكم قبيله، توارقي ولا ما نعرف. هذيك الرقصة خص البنت تكون جالسة على ركابيها وكدير شي حركات. انا مازال ما شفت داك العالم، بيني وبينكم، والله ما شفتكم، شفتكم قلت لكم هذاك الشيء بزرقات الركبة التيك توك راه الملاك، لان كانت تشطح بهذيك الطريقة ديال الركبي ولا سميتها هذيك اريكا ولا ما نعرف. لا، ماشي كاينه اللي اريكا، واحد الشطحه تيديروها البنات، بقاو تيشطحوا بديك الشطحه التركي. هنا كان هو الشرايبي مريح وحاط قدامه هذاك النوع ديال الشراب ديالو تيشرب، ولكن قرعتهم هما راه بوحدهم. بيني وبينكم، هنا بالخط العريض، فين كانت ملاك قبل ما تجي عند الشرايبي؟ شدوا معايا هادي، فين كانت ملاك؟ اش من عيد الميلاد؟ شكون هو هذا عيد الميلاد؟ علاش ما نعمقوا البحث مع ما اللي قالت لنا بنتي مشات تقصر في عيد الميلاد؟ لان في عيد الميلاد واش كان جميل؟ كان زويونه، راه زويونه، وبيني وبينكم الله يعرف، زوينات بثلاثه، صافي كاع وسال الفيلم. اذا هي كانت في شي عيد الميلاد حيت جات شربوا هذاك ليريكا عطى المفعول ديالو والقص تما وعرفتي والقطعه. واحد اللحظة بقات تشطح مالك بواحد الطريقة الى درجه انها قلبات في الماريو اللي راه en face لهذيك البيت اللي فيها les fauteuils، وغادي تلقى واحد القضيب اصطناعي. التأثير ديال ليريكا على المجموعة كاملة دار الخدمة ديالو. هنا الشرايبي غادي يتكا ويبقى تيشوف ملكي. الله، هادي شي 6 شهور ولا 4 شهور باش جات من شي دولة من الخليج، الله يرحمها مسكينة. ملك لعاب عليها بزاف، ربما شربات لها في عيد الميلاد وهبطات عاوتاني وكملات مع الشرايبي، ولات وكأنها أستاذة ديالهم. هزات هذاك القابل الاصطناعي وهزات واحد الموزون باش يشطحوا الشيخات اصطناعي. هذا ما تقوله كوثر صاحبتها، وبقات تشطح بواحد الطريقة وهما جالسين تيشطحوا بديك الطريقة ديال الاوريكا ولا لوركا ولا راه انتم عارفين هذيك. ملاك دخلات في واحد الهستيريا بكثرة الجلسة و l'effet ديال هذاك المفعول ديال سميتو ديال إيريكا والغبره اللي مازال اتهامات لحد الساعة، حتى لا نشوش على التحقيق. كاين دابا اتهامات ما بين شكون اللي جاب الغبرة، اما الغبرة كاينه لان حتى رجال التحقيق لقاو لا طرد الغبرة ولقاو دوك تيشموا. واش حنا ديك تنشربوا العصير بديك اللعبة وهما بها تيشموا هذيك اللعيبة باش تشرب العصير ديك هكا هي باش تيشموا هما تما، كانوا تيشموا كاملهم. انا ماشي شغلي فيهم، انت جالسين. شوف هذه الحقيقة اللي تستافد منها انت وانا، وخليونا نقطرت البروتوكول الاخوان الخاوي. راه اللي قول لي يا سيدي، شكون فيكم اللي غادي دابا يشوف داك التصاور ديال ملاك الله يرحمها وكي تتشطح وكي تتغني وكي نافخه هنايا وتقول لك انت المراة هاد البنت مسكينه بقات في الزنقة واش ندخلوها ولا لا؟ دخلها هي والتيك توك. الله عليكم، خلينا نقشبوا هكايا بحال عائلة وحده تناقشوا، اما باش تبقى عليا واش بادي وغاديه معاه، راه ولاو الشباب دابا بغاو الميمات، صافي سال الفيلم. الشباب بغاو الميمات. دابا جيها واحد العرس حدايا، دابا نمشيو على الله، راه سمعت البندير قبيلة في واحد القاعة غادي تلقاها كبيرة منه وغادي يرتاح. الشابات عاوتاني والصغارات مشاو عند الشوابن. الخلل ناقشو دابا انت في شي تعليق، كتشوف بنت آية في الجمال. وكتهبط لك مع راجل الموت عاطيه فيه العربون، انت تمسح له الريوق وانت كتقول يا الهي انا في عمري 25 عام وجالسه حدايا هاد الجرانه هادي. راه هادي الحقيقة. ها الشباب، قول للشباب شنو يتزوج. عطيني شي وحده دابا غير انت بوحدك خمم وفكر، شي وحده من عائلتك واش تزوجات هادي 3 سنين ولا 4 سنين في عمرها 21 عام ولا 22 عام ولا 23 عام؟ والو. باه يا سيدي، شي واحد في عائلتك انت تزوج غير هاد السنين الاخيرة وراه بخير مع مرتو، اسيدي نمشي عنده الله يرحم الوالدين انا حتى لدارو غير نبوس لها الرجلين. وراه هذه الحقيقة. وراه دابا حنا تيعجبنا حيت نحلوا l'écran نديروا الكرافاطه. حميد راه جالس تحيد قبيلة كنت غير بالصفة ومريح انا ولدي صافي قلت نمشي نفك هاد اللغز ونسالي هاد الفيلم كاع. وراه شتي ديك الشعب المغربي وقطع له الدم ديك كثرة الكرافاطات وديك كثرة السكبي. واننا اليوم نحارب ظاهره تهدد بناتنا واطفالنا، وهو براسو اللي راه يستغلهم. هذاك اللي تيقول ديك الهضرة داك البروتوكول. انا تنعاود لك اش واقع التاريخ، راه انا هو اللي درت اخطر تقرير ديال الفساد فيما بات يسمى بال secteur. حي كامل كله تيبيع لحمو، حي كامل تيحميه منتخب، حي كامل بناتنا تينعسوا مساكن ب 400 و500، حي كامل تتلقاه فيه 700. ولكن شكون اللي حاميها؟ برلماني، لان صندوق انتخاباوي هو 700 صوت راه عنده ليه في زنقه. من بعد ما جلس هو وبقاو هما تيشطحوا بديك الطريقة، ملاك الله يرحمها هي كانت ملاك مشات لاسطنبول ولا قدات الشنايف وداك الشيء. ملاك كانت مشات لشي بلاد مع في الخليج. صحابات ملاك بجوجهم تيقول لك نحن بائعات الهوى، راه ماشي تينكروا تيقول خطفنا الشرايبي، ماشي non غير جروا من تما بابا non. غادي اخوان غادي نقرب شوية عافاكم ليا لان باش ما يساليش ال batterie. ماشي تيقولوا جات هي عندهم ملاك تيقولوا هما بان الشرايبي كان تيخلصهم ما بين 16000 ريال و 20000 ريال، ما تيفوتها لهمش في الليلة. ولكن بيني وبينكم تينشطوا تيضحكوا تيلعبوا تيديروا داك بحال تيترينيو باش يمشيو هما للخليج يلعبوا في المنتخب ديال الدعاره ديال الخليج. الشرايبي بقى جالس وتيشوف فيهم تيشطحوا بداك الطريقة، هو ولف تيجلس معاهم وتيشطحوا بدوك الطريقة. واحد اللحظة ملاك تحزمات بواحد الحزام ديال موزون جايبو الشرايبي. الشرايبي كان مشى لميريكان مع شي صحابو دوك الشويبينيين، دخلوا لواحد المحل اللي تيتباعوا فيه دوك الاعضاء ديال كيتحرك عنده batterie ولا داك العجب، مهتز ولا اهتزاز ولا شي يسميوه باللغة العربية. جابوه حطوه تما. من بعد ما ملاك، هذه الحقيقة، ملاك الله يرحمها اختي هذيك وانت هذاك خويا وحتى نتوما خوتي، انا بعيدا على هذا التخربيق كاع، انا بغيت غير نوقف هاد لا حمله حملها لا وقتلها لا وقتلها، كاين والو صافي جلسه كنت فيها الله بغا يلاقينا في هذا البرنامج. بقاو تيشطحوا شوية، ملاك بقات تتقيا. ايوا ناضوا البنات كبوا عليها الماء، تسكات هي ملاك في القنت وهما بجوج، ولكن بيني وبينكم كلشي لابس string. سالا الفيلم كلهم لابسات string وجالسين. ملاك تسكات بوحدها وبقات تدير ديك ال télé-jeu مع الفرفاره اللي شداتها. كوثر وصاحبتها بقاو جالسين مع الشرايبي تيهضروا. واحد اللحظة ملاك كبوا عليها الماء غطاوها مشاو داوها تنعس. قالوا الملاك يلاه نمشيو نمارسو مع الشرايبي بثلاثة. ملاك رفضات انها تمارس، باش انها تمارس داك النهار. بقاو هما بجوج مع الشرايبي، مشاو دخلوا لبيت النعاس عند الشرايبي. ما كوثر كتقول بان حاولنا اننا باش نمارسوا معه، ولكن بكثرة انه كان شارب بزاف استعصى عليه الانتصار. حاشاكم، دابا حنا خوت. وهنا اجي لقيتيه، وهنا حنا غادي نتكاو حداه بلا اننا ما نمارسو معاه. وفين كانت ملاك؟ ملاك غطيناها من بعد ما شداتها الفرفاره ورفضات انها تمارس مع هذاك السيد. هنا غادي ينعسوا. الام ديالها بقات تقول لك بنتي مشات لعيد الميلاد واحد القصر، وماشي قصر ما حتى حاجه، هو واحد الدار، هي appartement جاية في وسط شركة فيها شي ثلاثة د البيوت، فيها واحد هكذا الدار تيجلس فيها هو، لانه هو قال لك هي هنا تنقصر. هنا اخي المتتبع الكريم غادي ينعسوا هما من بعد ما تمارش عليهم كاع، ولكن مالك تتشهد كوثر بانها كوثر كتشهد هي والشريبي بان كان معي وساده بموزون وكتشطح بطريقة الركبي ولا شنو كتبان نتوما، الشيء اللي خلاها كانت تتجذب بالمؤخره ديالها هي وكوثر الاخرى، والشريبي غير تيشوف المناظر الخلابه، بنات صغيورات زين كيشطحوا بديك الطريقة. اشنو غادي يوقع؟ كثرت الضربة اللي بقات تتركل هي وتتقفز هكذايا وتضرب بركابها لان تتقن ملاك هذيك الرقصة. ملاك زرقت لها الركبة، تسكت عيطات لكوثر قالت لها ضراتني ركبتي بزاف. كوثر حزمات لها الركبة، هذيك الزروقيه هي اللي شافت تما، هذيك الزروقيه هي اللي شافت تما من اللي قالت لك راه شفت بنتي زرقاء. هما من بعد ما نعسوا وحزموا لها رجلها ومشاو جلسوا مع الشرايبي، في الصباح غادي يفيقوا. هادشي راه القصاره بقات غادية حتى ل6 الصباح. هنا غادي يفيق الشرايبي، غادي يعيط العساس ديالو، غادي يجيب طاجين والمستلزمات ديالو، غادي يلاه يبغيو يحلو، غادي يقولوا فيقوا ملاك. غادي يقولوا ملاك، اول حاجة غادي يشوفوا واحد الخط احمر دايز وسط عينيها. قضية ولات ويلي، ولاو تيفيقوا شوية شافوا واحد الزروقيه هنا، ويلي. هنا حيت قالت لك ما راه كان جالس واحد الراجل تيشوف فينا وجالس بالكرسي، غادي يدهشروا هما بثلاثة، غادي يعرفوا واش الموت هادي، واش ما تبصح، واش الروح طاحت. وتصور انت غادي تقصري ولا انا غادي نقصر ولا خلي ولا دابا نقولوا لا هي حتى تتصدق هي ميته حداك. هنا الشريبي ما ظنش بانها مات، هز التليفون عيط للعساس ديالو، جا العساس وقف العساس مع وقف كوثر قالت لهم نعيطوا للبومبيه والبوليس. العساس قال لها لا خصنا نشوفوا شي حل. الشريبي قال لهم نقلوها سيروا ديوها لشي clinique، لان هو تيقول لك انا هنا من بعد ما مات الشرايبي وعيط على كوثر وصاحبتها اللي ما عقلتش على السمية ديالها، قال لهم سيروا فيقوا ملاك، ملاك ما قداش تفيق، بقاو تيحركوها ملاك ما فاقتش. هنايا غادي يتخلعوا، غادي يجيو غادي يشوفوا بان عينيها بحال حله واحد العين وفيها شوية الحموريه هكذا. هنا تخلعوا. كوثر قالت لهم نعيطوا للبوليس ونعيطوا للبومبيه. سميتها صاحبتها قالت لها نعيطوا. العساس حيت جا قال لهم عافاك طريتو. الشرايبي تيقول لهم ديوها لشي clinique، ولكن الموت ما نواش بان غد، ولكن ما تبادرش للذهن ديالكم كيفاش ان مين ملاك وصلت للجثه قبل من البوليس، كيفاش مين ملاك وصلت وعرفات la position فين كاينه بنتها قبل من رجال الامن، رغم ان ملاك اتحدى شي واحد يقول لي كانت تتقصر عند الشرايبي اول مرة غادي تجي، لان قالت الاخرى صيفط لي localisation ديالك، فين راكي مقصره؟ راه كنهضروا. هذه الحقيقة، وهذا الشيء يبقى على اي واحد. خلينا دابا زعما تنقولوا وا بابا زعما حميد زعما راه هذا الشيء عادي، هذا الشيء راه الله يستر. Ya tú puedes pasar, hermano. دابا التساؤل، لان هذاك النهار تتقول لك دخلت القصر، بصح راه ما عمر مالك ما دخلت لتما، لان مالك قالت الكوثر صيفطي لي localisation، ولكن امها كتقول لي بان ملاك مشات لعيد الميلاد. انا اريد ان اقول شكون عيد الميلاد اللي كانت فيه ملاك؟ شنو هادشي live prendre؟ شنو جا عندنا؟ راه باغي يوقفوا هادشي ولا ما عرفتش هاد العجبيه شنو هادشي؟ سينيالو هاد العالم سالينا كاع. شنو هادشي؟ وسالاو هادشي خوتي، سينيالاو. يا شنو هادشي دابا تيقول لي؟